سمعت ناس يقولون أن الرسول صلى الله عليه وسلم خلق من نور، وأول ما خلق الله نور محمد صلى الله عليه وسلم أنهم يقرؤون القرآن الكريم ويهدون ثواب القرآن إلى روح الرسول صلى الله عليه وسلم وللأموات. أفيدونا عن صحة هذا جزاكم الله خيرا. أما ما يقول الناس من أنه خلق من النور هذا كله لا أصل، كونه خلق من النور نعم أول ما خلق نور محمد هذه أخبار موضوعة لا أصل لها ولا أساس لها عن النبي صلى الله عليه وسلم، بل هي موضوعة ومكذوبة عن النبي صلى الله عليه وسلم. نعم. وكذلك قوله خلق من النور لا أصل له. نعم. بل خلق من ماء مهين مثل ما خلق الناس الآخرون، خلق نعم. من ماء عبد الله بن عبد المطلب ومن ماء آمنة أمه، ولم يخلق من النور، ولكن الله جعله نورا عليه الصلاة والسلام، جعله سراجا منيرا بما أعطاه الله من الوحي، ما أنزل الله من الوحي من القرآن والسنة، جعله الله نورا للناس، جعل الله سراجا منيرا بالدعوة إلى الله وبيان الحق للناس وإنذارهم وتوجيههم إلى الخير، هو نور جاءه بعدما أوحى الله إليه عليه الصلاة والسلام.